يعطيكم العافية أعزائي المتابعين. بعد ما شرحت لكم أساسيات لعب الهاند في الفيديو الأول، جاي أشرح لكم في هذا الفيديو تفاصيل ثانوية لكنها مهمة في لعبة الهاند. يمكن البعض ما بيعرفها، ممكن البعض الآخر بيتغاضى عنها. لهيك طبعا من الضروري إني أشرح لكم هاي التفاصيل لأنها برضه تدخل في أساسيات لعبة الهاند. هلا في الفيديو الأول انا شرحت لكم الاساسيات، كيف تلعب الهاند، كيف تعد الورق تبعك، كيف تصفط الورق تبعك، كيف تنزل، شو لازم يكون نزولك، كيف تجمع النقاط. هلا في هذا الفيديو انا راح اشرح لك ايضا تفاصيل اخرى بتدخل في لعبة الهاند انت لازم تكون تعرفها، انه برضه تعتبر من اساسيات لعبة الهاند. اول معلومة انه طبعا زي ما حكينا انه انت لما يتم توزيع الورق على عدة اشخاص، اول لاعب لازم يلعب لازم ينعطاله 15 كارت عشان يرمي واحد منهم على النار، وباقي اللاعبين 14 كارت. لذلك دائما كل ما حد يسحب كارت لازم يرمي كارت من الكروت اللي معاه، سواء الكارت اللي سحبه او اي كارت تاني ما بده اياه. تاني معلومة، طبعا انا دونت المعلومات على ورقة حتى ما انسى ولا معلومة. تاني معلومة انه لما ترمي لازم دائما زي ما قلنا لازم دائما ترمي كارت على النار لما تسحب كارت، سواء سحبت كارت من السحبة اللي على الأرض اللي هي هاي بتكون محطوطة على الأرض على السحبة، كل واحد بيسحب منها لما يجي دوره، أو سواء سحبت كارت نازل حدا اللاعب اللي قبلك رماه وأنت بدك إياه. لازم دايما لما تسحب كارت ترمي كارت. هلا في لهاي القاعدة في برضه معلومة انه انت لما يكون كروتك ال 14، هلا انت لما تسحب كارت راح يصير معك 15 كارت، تمام؟ طبعا انت لازم دائما ترمي الكارت رقم 15. في حال لما سحبت الكارت رقم 15 اخذته وشفته مطابق للوراء اللي معاك وبكمل هاند كامل اللي هو نزولك يكون 51 فما فوق مع الكرت رقم 15، طبعا هذا لا يجوز. مش تحكي انه انا هي والله هي عندي هند مع الكرت رقم 15 بيركب مع الكروت الثانية بكمل النزول كامل 51 فما فوق قال هي هند، والله طبعا هذا الحكي ما بصير، ممنوع. لازم دايما ترمي كرت على النار، يعني لازم يكون بس 14 كارت اللي انت تنزلهم بالكتير حتى تكون هند كامل. طبعا الهند له بنحسب لك ماينس 60 ناقص 60، لذلك دايما لازم ترمي كرت، ما بصير تنزل 15 كرت او يكون معك 15 كرت. اللي بتنزلهم اذا بدك تنزل هند كامل، اذا بدك تطبر منافسين هند كامل لازم انك ترمي تنزل 14 كرت وترمي الكرت رقم 15 على النار، تمام؟ طيب المعلومة الثالثة، في شغلة هلا إذا لاعب توزع له أربع أزواج أرقام متشابهة، أنا راح أورجيكم أفهمكم كيف. عندنا مثلا هدول 2 6 بستوني، تمام؟ وعندنا 2 7 سنك، يعني هدول 2 متشابهين بالشكل وبالرقم، وهدول 2 متشابهين بالشكل والرقم، تمام؟ عندك 2 8 كبة، تمام؟ هي 3، هي 3 أزواج هيك، واثنين ولد ديناري، هيك 4 أزواج. في حال كانوا هدول 4 أزواج مع لاعب واحد، يعني 4 أزواج متشابهة، هي 2 ولد ديناري، و2 7 سنك زي ما قلنا، و2 8 كبة، مرة 2 8 كبة، واثنين. في حال كانوا 4 أزواج زي هيك متشابهة مع لاعب واحد، بتتفرش الجولة أو اللفة ويعاد توزيع الورق من جديد على اللاعبين، بحيث إنه ما يكون حد معه 4 أزواج متشابهة، تمام؟ هاي معلومة مهمة، لأنه هيك راح يخرب اللعب على اللاعب اللي عنده 4 أزواج، يعني ما راح يعرف يجمع كروت، ما راح يعرف يجمع نزول، راح تخربط اللعب عنده، تمام؟ إذا كان معه 4 أزواج، إذا كان معه 3 أزواج عادي طبعا، إذا كان معه زوجين عادي، بس 4 أزواج فما فوق طبعا، فما فوق يعني ما أعتقد إنه مستحيل يعني يكون حد عنده 5 أزواج يعني لما يكون 4 أزواج تتفرش
اللعبة وإعادة توزيع الورق من جديد على اللاعبين. هاي معلومة مهمة. آه رابع معلومة، طبعا بالآخر لما يتم جمع النقاط في كل جولة أو في كل جولة، لما يتم جمع النقاط، إذا كان في لاعب معه القص في الوراق اللي للسماء اللي ضلت معه، طبعا القص دائما لما يكون لحاله ينحسب 11 ما بينحسب واحد. دائما القص في حال جمع النقاط، في حال جمع النقاط إذا كان معك قص في الورق ينحسب 11. حال أنت يعني كنت خسران، يعني مثلا واحد خلص نص هند او هند وانت كان معك في الوراق اللي ضايل القص او القص او الايس، من ضمن الوراق اللي معك بينحسب في النقاط رقمه بينحسب عدده 11. تمام. طبعا في الفيديو السابق انا كنت احكي لكم بالجوكر العفريت، هذا هو، انا ما كنتش ملاقيه المرة الماضية، هذا هو الجوكر العفريت اللي كان قصده فيه العفريت في الفيديو السابق. تمام. نيجي لمعلومة اخرى. في عنا، اوكي خلصناها، هاي خلصناها. تمام. الجوكر تبع اللعبة في حال انت سحبته، الجوكر تبع اللعبة في حال انت سحبته، اوكي، انت كنت منزل، تمام، انت كنت منزل نزول وكان في غيرك حدا منزل، او سواء يعني الجوكر انت كنت مستعمله او لاعب اخر كان مستعمله وانت حابب تاخذه تسحبه من الارض. هلا فيك عادي تاخده تسحبه، ومو ضروري، طبعا مو ضروري، مش ضروري انه اذا سحبت انت الجوكر اخذته من الارض بدلته بالكرت اللي محطوط مكانه الجوكر. اذا كان معك الكرت اللي محطوط مكانه الجوكر وسحبت الجوكر انت، طبعا مش ضروري انه انت تستعمله فورا، عادي ممكن انك تسحب الجوكر وتخليه معاك لحد ما يجي كرت ملائم لاستخدام تستخدم معه الجوكر وتنزل فيه. او مثلا تكمل في الجوكر على الوراق اللي نازله على الارض. مثلا في عنا نازل على الارض آه، ولد سنك 10 سنك 9 سنك وانت معك 7 سنك، فبتحط الجوكر بعد ال9 سنك على اعتبار انه 8 سنك، وبتحط ال7 السنك اللي معك. تمام. هاي معلومة خلصناها. هذا بالنسبة للجوكر. آه، تمام. في حال انت كنت منزل واللاعب اللي دوره قبلك رمى كرت، تمام، سواء انت كنت منزل او انت وغيرك كنتوا منزلين، واللاعب اللي دوره قبلك رمى كرت، اللاعب اللي دوره قبلك رمى كرت وماشي على الكروت اللي نازلة على الأرض، يعني يمكن هو رماه لأنه مش منزل، رماه ما بده إياه، بس ممكن إنه الكرت اللي رماه نازل، بيركب على الكروت اللي نازلة على الأرض. فيك أنت تسحبه طبعا، تستخدمه وترميه على الكروت اللي نازلة على الأرض، بدل ما تسحب كرت من السحب اللي على الأرض اللي هي هاي، بدل ما تسحب كرت. اذا اللاعب اللي دوره قبلك رمى كرت بيركب على الكروت اللي نازل على الارض وانت كنت منزل، فيك تسحبه وترميه على الكروت اللي تكمل على الكروت اللي نازله على الارض، وهيك انت بتمشي دورك وبتحرق كرت من عندك ترميه على النار، طبعا هيك بتخلص من كرت. هاي معلومة مهمة برضو. شو في عندنا كمان؟ هاي معلومة خلصناها. تمام. تمام هاي خلصناها. اوكي. في حال انت نزلت كل كروتك مرة واحدة، انه كان بيعمل نص هاند او يعني كان نزولك 51 فما فوق، وفي حال نزلت كل كروتك طبعا بالاخر لازم دائما تحرق كرت على النار، لازم في كرت ترميه على النار. اذا نزلت كل كروتك وكملت على الكروت اللي نازل، يعني نزلت كل كروتك مثلا، رميت 13 كارت، 13 انت لازم يكون 14 كارت اللي تنزلهم، تمام.
هلا الكرت رقم 15 ترميه على النار بعد ما تسحب بصير معك 15 صح؟ لازم ترميه على النار. هلا على افتراض انه انت رميت كرت على النار صاروا هاي 14، انت نزولك اللي كان بكفي 51 فما فوق كانوا 13 كرت، والكرت رقم 14 كملت فيه على الكروت اللي نازلة. طبعا هذا هون في هاي الحالة لا تعتبر هاند كامل، يعتبر نص هاند، يعني بنحسب لك ناقص 30. واللاعبين الآخرين بنحسب لهم زائد مجموع عدد الكروت اللي معهم بدون ما يتدبل، يعني مش هاند، بيعتبر نص هاند. انه انت نزلت كل كروتك لكن كملت على الكروت اللي نازلة على الأرض مرة واحدة، كلها بمرة واحدة، يعني ما نزلت قبل هالمرة، يعتبر نص هاند مش هاند كامل. تمام. في معلومة أيضا أخرى مهمة. هلا إذا حد رمى كرت على النار ودورك في اللعب بعده، إذا حد رمى كرت على النار ودورك في اللعب بعده، أنت محتاج هذا الكرت، أنت محتاج هذا الكرت لحتى تنزل فيه، سواء كان نزول أول اللي هو مجموع 51 فما فوق، أو كان نزول ثاني اللي هو ثلاث كروت متناسقة، سواء كانوا ثلاث أرقام متشابهة لكن مختلفة في الشكل، أو ثلاث أرقام مرتبة تصاعديا أو تنازليا من نفس الشكل. آه، أنت فيك طبعا تاخذ هذا الكارت تستخدمه بدل ما تسحب كارت من السحبة اللي على الأرض، فيك تسحب هذا الكارت تستخدمه وتنزل فيه. تمام. شو في عندنا كمان؟ طبعا زي ما حكينا انه انت فيك تستخدم هذا الكرت تسحبه، بس بشرط انه يكون عندك نزول انه انت بتنزل فيه، ما بصير تسحبه وتصفه عندك. لازم انه إذا انت بدك تسحب كرت رمى، اذا بدك تسحب كرت رمى على النار لازم تستخدمه وتنزل فيه، يعني لازم تستخدمه على طول تنزل فيه. ما فيك تسحبه الا اذا كان في عندك نزول بتقدر تنزل فيه. تمام. والا خلاص ما بتسحب الكرت اللي نزل على النار، بتسحب الكرت من السحبة اللي على الارض اللي هي هاي. تمام. آخر معلومة مهمة، أنا ما توقعت بصراحة إنه يكون مدة الفيديو هالقد. آخر معلومة مهمة إنه في حال، تمام، بس شرحنا كل المعلومات. أتوقع إنه هيك ما ضل في معلومة ناقصة بصراحة، يعني أكثر من هيك عبث بصراحة. في حال أنت كروتك ال 14، بغض النظر عن الكارت رقم 15 اللي بترميه على النار، في حال كانوا كروتك ال 14 مصفطين بهذا الشكل، هاي عندك خمسة، خمسة كبة، أربعة كبة، مش عارف أنا هي حاسة مش واضحة، خمسة كبة، أربعة كبة، ثلاثة كبة. في عنا معهم كمان الاثنين الكبة زي هيك، هاي هدول أربع كروت، خمسة كبة، أربعة كبة، ثلاثة كبة، اثنين كبة. تمام. وأربعة بستوني، ثلاثة بستوني، اثنين بستوني. هي هيك كم كرت صاروا؟ وهي هيك ست كروت. أربعة سنك، أربعة كبة، أربعة ديناري. هي هيك 12 كرت. و لا هيك كم كرت صاروا؟ عفوا هيك صاروا 10 كروت. ثلاثة وستة، وثلاثة ستة، وأربعة 10. وهي الباقي ال14 كرت عندك: 5 ديناري، 4 ديناري، 3 ديناري، 2 ديناري. طيب نيجي نجمع هدول. هلا هدول أنت شايفهم مصفطين كلهم، كلهم مصفطين، يعني هي 4 ديناري، 3 ديناري، 2 ديناري بيجوا مع بعض. هاي عندك اثنين، 4 سنك، 4 كبة، 4 ديناري بيجوا مع بعض. 4 بستوني، 3 بستوني، 2 بستوني بيجوا مع بعض. وهي هدول كمان 5 كبة، 4 كبة، 3 كبة، 2 كبة بيجوا مع بعض. نيجي نجمع هدول كلهم، هدول كل كروتك وانت رميت الكرت رقم 15 على النار، انت شايفهم هيك كروتك مصفطين مرتبين. 3 كروت او 4 كروت فما فوق، 3 كروت فما فوق. نيجي نجمعهم: 5 و4 9، و3 12، و2 15. تمام. هاي 15، 5، 15 و5 20، و4 24، و3 27، و2 29، و4 33،
و3 36 و2 38 و12 50. 50 أقل من 51 صح؟ لكن كروتك كاملة كلها مصفطة، كروتك كلها بتنزل يعني كلها تلاتات أو أربع، 3 كروت 4 كروت زي هيك كلها مصفطة مع بعض. في هاي الحالة، بس في هاي الحالة بإمكانك إنه أنت تنزل كروتك وتهند، مع إنه نزولك مش واصل 51، لكن كروتك كلها نازلة، يعني كروتك كلها مصفطة ونازلة بتنزل. في هاي الحالة بإمكانك إنه أنت تنزل وتهند، يعني يعتبر مع إنه نزولك مش موصل 51، لأنه كروتك خالصة بتخلص كلها بتنزل. ففي هاي الحالة بإمكانك إنه أنت تنزل هاي الكروت وترمي الكرت رقم 15 اللي مش جاي معاهم. وهيك في هاي الحالة أنت بتهند، بتاخد -60 ناقص 60 نقاط. واللاعبين الآخرين اللي بيلعبوا ضدك بنجمع عدد مجموع كروتهم بينضرب في 2. وفي حال إنه أنت كمان نزلت كل كروتك وكملت على الكروت اللي نازلة، يعتبر نصان، حتى لو كان نزولك مش واصل 51، لكن إنه كروتك تخلص إنه تقدر تنزلها كلها وتكمل على الكروت اللي نازلة. كروتك هيك لازم عادي بتقدر تنزلهم، يعتبر نص هاند. هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله أكون استفدت، إن شاء الله أكون أفدتكم واستفدتوا مني، وإن شاء الله يكون شرحي واضح وبسيط وسلس. وإن عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وتشاركه مع عائلتك، مع أصحابك، مع أقاربك، مع أحبابك. ومش غلط تشترك في القناة لحتى تشوف كل فيديو جديد في هاي القناة، إذا كنت حابب هاي القناة وما يتم ترويج على هاي القناة. شكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء في فيديوهات أخرى. مع السلامة، إلى اللقاء.